السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا حبيبي. اشلونك، اخبارك؟ هلا عيوني، هلا بعلاوي. يابا، ايش تبيع اخويا؟ عيني، نبيع احنا قص. إيه. وهذا الماعون مالتنا ب 3000 دينار. زين. والعنوان مالنا بسوق الشعارين، اول من الطب سوق الشعارين، قص وتشريب عمر ابو خطاب، اول فرع لنا هذا. شلونك؟ بالموصل ها. زين، ايش تبي القص ما تقع غير مكان. يعني ما تجيب لي هذا القص والله ما تجيب لي هذا شلون الماعون. يختلف يعني من ناحية شنو؟ اللحم مالتك ليش رخيص؟ اللحم مالتي مال قصاب ابو سيف بحي البعث يم حلويات الذهبي، وهذا الماعون مالتنا. 3000 دينار هذا؟ 3000 دينار بس، وهاي اشوف الناس. اما تجيك الناس انت؟ والله من كل مكان تجي، ايمن، ايسر. اي نعم، بالحق. خارج، داخل. والله درجه اولى. اسم مطعمك وعنوانك. العنوان بسوق الشعارين. فرع ثاني. اول من الطب سوق الشعارين، قص وتشريب عمر ابو خطاب. وهذا اللحم يكون اهم شيء بلمعه، دعق على اللمعة ماله، هاي اللمعة لازم تكون بالشيش. وهذا الناشف مالتنا هم ب 3000، وهذا اللحم قدام العين وهاي.